خطوات ريان. طيب الخطوة ولا ابشر. يلا هات. طبعا ما في الا غزل. يلا، ما هي. روح، روح. الخطوة روح. ولا السمرة البدوية. يلا. اغلبها تكون هذه غزل. سمرة ولا خطوة؟ لا خطوة. يلا روح. يقول يا لا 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 يا لا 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 لا. طيب. يا لا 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 لا. مسكين يا ابراهيم مسكين. مرت محايل وبالريشة، هذه مناطق عندنا معروف معروف. مرت محايل وبالريشة، عيني على سد مرة وعلى ضرم وعلى هذا، محتار لو خيروني في مزرعة من هي أحلى. الله الله. مرت محايل وبالريشة، عيني على سد مرة وعلى ضرم وعلى هذا، محتار لو خيروني في مزرعة من هي أحلى. الله الله. الرد يقول تعبت يا ناعم الريش، بالله يا ناعم الريش، سلمت. يعيش. بالله يا ناعم. إيه. سلامتك. تعبت يا ناعم الريش، قد كان ودي بليمك ونلتقي وانت هذا. الله. يا ابو شفات حليه مثل الماجر واحلى واحلى. تعبت يا ناعم الريش، طيب. قد كان ودي بليمك ونلتقي وانت هذا. يا ابو شفات حليه مثل الماجر واحلى واحلى. يا سلام يا سلام. لا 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 لا. مثل الماجر واحلى واحلى. الماجر شنو؟ عسل. طيب هذا خطوة ولا هذه سمرة؟ خطوة، هذه خطوة. هذه خطوة. طيب السمرة هي البدوية كذا طبعا. ايوه خطوة والله هذه، بس هذه خطوة ثقيلة. ايوه خطوة ثقيلة والله. بطيء بطيء. طيب عطنا السمرة البدوية لاني انا ما اعرفها شخصيا مع اني من منطقة عسير، بس يمكن لو جبت الصوت اعرفها.